بس. ليش وقفتوا؟ هو منو الاسطى؟ اعزف. اني قلت لهم يوقفون. اسطى صباح؟ نعم. تفضل ايش رايد؟ ايش رايد؟ شوف ايش رايد؟ راح انزله براسك. تفضل. لك شوية حس ابني. الفنان يقولون هو ابو الذوق. صحيح. انت شنو ما عندك ذوق؟ عندي. لك من الصبح، الظهر، المغرب، بالليل، اذا مجال للعالم ترتاح يا ابني. تريد نبطل؟ حتى جابك عليك سؤال، راح اسالك سؤال واحد. قول. اذا جاك زبون للمحل، الزينة لو ما الزينة؟ وهاي شنو علاقتها بهاي؟ نفس الشيء. لعد ليش تتدخل بشغلي؟ ابني الله يرزقك، بس الله سبحانه وتعالى وصى بسابع جار. ونعم بالله. اذا يقول هذول جواريني شوي خلي اداري مشاعرهم. طط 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 طط. هسه بابا اشتغل بس العصر تمرن. والصبح شو نسوي؟ شلون؟ شو نسوي الصبح؟ انا اقول لك الصبح شو تسوي. راح اخليك تقضيها بالمستشفى. نعم. اهلا ابو احمد، اهلا وسهلا. اي صحيح. اي بس ما يصير ابو احمد، ما يصير هذا اللي يصير بالسوق، ما يصير. يعني ذول الدلالين اللي كانوا ماكلين السوق اكل، هسه يجي اللعب بيهم، يعني انت تقبل؟ لا لا انا فاهمك. مثلا يجيك مشتري، تروح وياه غد تراوي البيت ويعجبه وتتفقون، بعدين تعرض ثاني يوم المشتري رايح من ورا ظهرك متفق ويا ابو البيت ومشتري. شنو يابا؟ حتى ما يدفع للدلاليه. هسه ما تقول لي الناس ايش بيها. مع السلامة يا مع السلامة. في مال الله، في مال الله. شو مشكلة؟ صباح الخير. صباح الورد، اهلا وسهلا. تفضلي استريحي. شكرا جزيلا. امر خدمة. اذا عندك بيت بشوية مواصفات. مثل ايش يعني؟ يعني مثلا غرفتين نوم، غرفة استقبال، طعام، وافضل ان يكون بي جراج وحديقه. اي تدللين. المساحة؟ مو مهم، المهم المنطقة تكون هادئة ونظيفه. زين السعر؟ الفلوس مو كلش مهمة. بسيطة. اي اكو. شلون صدفة حلوة. نقدر نروح نشوفهم؟ اي نقدر. عندك سيارة؟ بصراحة سيارتي بالتصليح. لا انا اسف. على كل مو مشكلة. ممكن نروح بسيارتي او ناخذ تاكسي يعني؟ افضل ان يكون بسيارتك. تدللين، تفضلي. هذه النسوان خو مو جماعتنا. ولك وتعال وياك، ما راح تجوز من البنية. ما اقدر، احبك حب جنون واضمك في جيوبي. بس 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 بس، وانت ولج وجو هذا شنو من البين حتى انت متعلقه بيه؟ يوم مو بديه، مو بديه. احبه يما، احبه. حبتك حيه وحمه شقيه انت وياه. وجو هذا شنو هذا من البين ولج؟ شغله صنعاء شو نهار كله ثابرها للمنطقة بال ويلا ويلا ويل ويلا أماني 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 أمان أمان ليش أنا حيرانة؟ الحبيب غايب عني تارك الحال. بس ولك عيداني ايش قد عيب. امشي امشي امشي. يوم يمكن اجى ابويا. وينه؟ اي والله يما ذاك. اي والله هو، اي والله هو. اي والله شعواب. انا خلفلت. اخ وين؟ لا تنسين اللفة بها عنبة بعيوني. السلام عليكم. هلا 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 ابو غصون، هلا عيوني. الحمد لله على السلامة ابو غصون. الله يسلمك عيني قصبه. يا عيوني شلونكم؟ هلا يابا، هلا الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. والله سواها ابن راسكوف. شوارسكوف منو؟ انا ما سامع اسم هيش طايح حظه. لا عيني لا، اموري راسكوف هو فضها للشغله. عود قولي لي اشكره، اقدم له الشكر. اقول لك والله هاي الشغلة صارت خالي بلاش. اقول لك ابو غصون، انت عرفت الورطك؟ اطلعه من مليون واحد بس الكفة، افسخه تفسخ وابيع سكراب. والله الك وحشة يا ابو غصون، تدري. وانت هم قصبه، تتذكرين ايش قد احنا نتناقر؟ يا عيني عليك، وتضوجيني سود علي، وتفورين اعصابي، بس مو بقد المركز. ام غصون لك وحشة. اقول لك شعوار، انت منا وغادي هذا درس الك، حتى لا تصير قشمر وياهو اللي يجي قشمرك. قصبة الزمي حدودك، انا مو قشمر. تعيط علي مو؟ تعيط زين، تعال للبيت واني اتفاهم وياك. شو تريدين تسوين روحي سوي. تعال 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 تعال، راح اروح للبيت وراح اراويك ايش اسوي. امشي ولك. اقول ام سمير. عيوني. ليش دا تصفين الحساب؟ والله يا عيني تعبت، وتدري العمر إله حوبة. بس انت متعودة على الشغل. اي يعني ما راح اعوف الشغلة فد مرة، بس تدري حصار والوقت صعب. اي والشغلة هم ماتت، تعرف ليش؟ ليش؟ بالات مالية السوق، ذيك الملابس الحلوة اللي تفك القلب كلها جديدة ورخيصة، وش تدور تلقي. يعني الناس هي شو تسوي غير تدور على الشيء الرخيص؟ اي لا شو تدور يا عيني، شو تدور؟ اي بس تدرين هذه كلها حالة مؤقتة، يعني انت الناس تدور بالات ولنقات، ليش انت نسيتي؟ قبل الناس كانت تلبس، مو كان يفصلون ويلبسون؟ اي كانت. اي الله كريم، الله كريم. وداعتك ام سمير وداعت محمد ابني لا يرجع الوقت احسن من قبل بهواية. ان شاء الله. بس يراد لها صبر. ان شاء الله. مفيدة يا مفيدة. ها بيبي شكو؟ جرس الباب شوف منو. صبري عيني صبري. ام صبحك الله بالخير حجية. هلا هلا. منو؟ يا اني حجية امينة، شلونك؟ شلون كيفك؟ هلا هلا. منو انت؟ اني قصبة. قصبتي ايش؟ يا صدق كذا؟ ايش بالعجل قمتي تنسين؟ لا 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 انا ما انسى. ايش تردين قصبة؟ جيت اشوفك. هلا مفيدة، سوي لنا شاي. ادري تهم تشربين شاي؟ ليش لا؟ مو بعدش ماخذ غدايه. ها هم صدق عود انا فاضي روح سوي لها بس. قلتي شو اسمك انتي؟ انا قصبة. حجية هاي منو؟ ما شايفتها هنا. هاي مرت سمير. ها مرت ابنك؟ لا لا ابن ابني. ها مرت سمير. ماشي بسيطة. ايش تردين منها؟ لا هيك ما اريد شيء. شلونك حجية؟ شلون كيفك؟ فضيها فضيها، ايش تردين؟ يا مو قلت لك جيت اشوفك. ذاك اليوم احنا نسوان بالطرف قاعدات، وحدة جابت طاريك بخير، قالت ابد ما مبين عليها الكبر. يا صدق؟ ايه. يعني تدرين اذا واحد يشوف صورتك ما ينطيك عمر هيك، فد 35. لا صدق يعني انت هيك تشوفي؟ اي اقول لك حجية امينه، يعني ذاك اليوم وحده اكبر منك ب20 سنة خطبوها وتزوجت. هاي شنو قصبه؟ اي صدق كذا؟ ما اعرف شو الحكي هذا. غير انت ما مهتمة بنفسك اصلا، انت تخبلين تجننين. اي بس ما مهتمة بنفسك. يعني قولي لي يعني شو يعني شو تسوين؟ يعني ترحين للصالون، تتزوقين، تتحمرين، تسوين شعرك ميش، تسوي لك قذله قاتله، تخلي لك عدسات، اصلا البدي ما يلوق الا عليك. صدق؟ لا اقول لك عيني على كيفك شلك بهالحكي، هي بلي شي هلا هلا. حجية عيني، اني اروح وجايتك بعد يوم يعني. مسلم عليك. اقول لك عيني شربي شايك وروحي. لا لا لا. شكرا، انا رايحة حجية. لا تنسين جايتك بعد يومين. على راحتك. عودي اهتم بنفسك. على راحتك. فدوه تخبلين تخبلين. اسمعي خاتون، الواحد يحكي ضميره، بيبيتك بعدها حديثه وحلوه وتخبل. اسمعي دا اقول لك لا تاخذيني بالحكي الزايد، اذا وصلتي لهنا مرة ثانية رجلك اكسرها، سمعتي؟ هاي علي من مكفشه. أنا قصبة مرتك يا شعواط. يما هاي شنو بيبي ايش تسوين بروحك؟ راحت ولت. اقول سمعتي ايش قالت؟ بيبي ترى هاي صدق فد وحده ما تستحي وحياله. لا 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 لا، هاي فد وحده فقيرة خطيرة وتحبني وايد تحبني. المهم اذا جتي مرة ثانية للبيت انا اطردها. لا مفيدة، انا ما اقبل ترى. ما يصير. كيفك بيبي؟ اقول مفيدة، اقول يعني ايش تقولين؟ لا تجيني هذا الصالون. شلون؟ أما ابن هانئ الأندلسي ففي شعره فخامة متكلفة وألفاظ ضخمة. سور من صخر وحوله كل أهل المعرة. لقد سبقنا لؤلؤ إلى لقاء ربه يا عبد الله. أليس في هذا تحقيق لبعض ما تحلم به؟ لن تنجو يا فاجر! حرارة الشمس ستغير رائحة السمك يا أبا العلاء. إن كنت تريد أن تذهب إلى بيتك فامض في حفظ الله. انتقلت لأعيش في حي القطيعة بعد أن تزوجت سيدتي الثريا من سيدي جعفر. ما أقره سيف الدولة والتزمه الأمير لؤلؤ نلتزمه ونقره. من يراسلني بين الحين والحين ويدعوني لزيارة بغداد. ابن قادة سيف الدولة وجدوه مقتولا. لقد أمرنا كل البصاصين ورجال الشرطة والعسس أن يبحثوا عنه بكل شبر من بغداد. مسكين أبكيته. تمتد حياته برجلين شريفين يخلدان خبره ولا يمحى بهما أثره. اليوم اجتي فد مرة. ايش رادت؟ رادت بيت، بس شلون مرة يا ام سمير؟ صغيرة وحلوة وارملة. خطية. ايه وتالي؟ رادت بيت بيه فد حديقة حلوة، بس كون ما بيه غرف هواية. شكو بيها؟ يجوز ما عندها احد. ما عندها احد، بس هي وامها بس. لعد رجلها ليش مات اذا هي هيك صغيرة وحلوه مثل ما تقول انت؟ خطيه، حادث سيارة. لا اله الا الله. ايه بس هي شلون لها ثقة بنفسها؟ يبا لابسه فد فستان اخر موضة. اكيد مشتريتها من البالات. لا بالات شنو يابا؟ يابا البالات. شوف اقول لك ام سمير، ترى الانسان المليان مبين من مظهره، بعدين ترى هي ما محتاجه. لعد ليش لي هسه ما متزوجة؟ هي ما متزوجة، ظروف يعني، يجوز مثلا تريد لها فد واحد مثلا، واحد يعني يليق بيها، له ثقة بنفسه وعنده خبره وناضج يعني. بينت السالفة عبد الكريم. ما سالفة؟ ها مبينة حاط عينك عليها. اني؟ مستحيل ام سمير، اكو واحد يبدل المرمر بالفرفوري. ها بشري حمامه غراب. ذبيت اللقط ودا انتظر. وي وشلون؟ يعني يومين ثلاثة وانطيك الاشارة. اكيد؟ قل لي ويا من دا تتعامل؟ ويا زعاطيط؟ العفو عيني، العفو ست قصبه. يسموني ام غصون. ام غصون، بس فضيني ايش سويتي؟ بس ترى اقول لك، ترى اكو واحد عريض بالشغله. منو؟ مفيدة مرت سمير. شبيها؟ يعني فاكه عينها، تراقب الرايح والجاي، وحتى الي رادت تطردني. عاشي اطردك انت قصبه. اسمي ام غصون. العفو عيني، ام غصون، ست ام غصون. اما اذا على هاي مفيدة زوجة سمير فعوفيها علي، والله راسم لها رسمه. يعني ايش راح تسوي؟ هلا حياتي. هلا سموري. اخبار الغدا بسرعة. جاهز. حلو. انت ايش سويت؟ اني قلت اخلي قضيتي على نار هادئة وبعدين اتوكل عليها. احسن سمير، كل زين سويت. صدق سمير تعال اقول لك. اليوم اجتنا مرة للبيت ابد شكلها مو راحة. مو راحة؟ مفيدة ديري بالك، ترى دنا اشطن من الشيطان نفسه. يا معود ردت تطردها بس بيبيتك ما قبلت. ليش ايش رادت هي؟ ما ادري، بس لزمت بيبيتك وحكيت وياها في موضوع يخوف. قلت لها اكو وحده اكبر منك ب20 سنة وجوي عليها خطابه. بيبيتك ايش قالت؟ بيبيتك يا سمير قضيتها تخوف هالايام. يعني اول ما طلعت هاي المراية قالت لي امشي روح للصالون انا وياك، ولزمت المراية وقامت تتعدل بروحها. بيبيتي تروح للصالون. هاي ايش بيك؟ لا هيك فكرة جت على بالي. اي دحكي شنو؟ عيب ما تنحكي. اهو سمير دحكي. الا تقول لي. روح سوي الغداء. بيبيتي تروح للصالون؟ يبو يا ايش قد عيب. ماما عدنان تروح لي للسوق على هذا اللي اسمه شعواط ابو العتيق، تعرفه؟ اعرفه. يلا حبيبي تروح تقول له ماما تريد قصبه تجي لهنا عندنا بالبيت. صار. يلا حبيبي. وين صرتي يا قصبه؟ لو انتي هم اوعدك بالوعد واسقيك يا كمون. خوش زين. الله يساعدك ام صقبان. هلا. ها سويت على يا شغله؟ يا شغله غير شغله الحبوب. مقدون وابو الحاجب موجود. ارتين والسمائي مفقودة بالسوق وسعرها معلق. معلق. اموري راسكوب، اخاف دا تحود النار القرصتك. ام صقبان، اذا ما عندنا ثقة واحد باللاخ كل واحد يشتغل واحد احسن. هاي شنو؟ على كيفك يا معود، على كيفك. ايش دعوه هالشكل علينا؟ مو ملينا، ترى احنا هاي السوالف حافظيها ونعرفها كل الزين. بعدين ترى انت ايش دعوه هالشكل تسوي؟ تراني مو غشيمه، ما يعبر علي هالحكي. اعرف شو تريدين. اي اريد الحق واريد الصدق. ترى اني اسال واقارن بالاسعار. وهذا حقك. زين هاي الشغلة خلصت. هسه قل لي ايش سويت على شغله سمير وسعاد؟ بديت بخط، والخط الثاني راح ابدي بيه باكر. الخط الثاني شو ما افتهمت انا؟ افهمك. بديت بخط البيبيه وباكر راح ابدي بخط مفيدة. هذا اللي يخص سمير. اوف وسعود يا ابو السين. ام صقبان العافية درجات. زون نزلك، ما ادري منين اجيب هذا الحكي. لعد ليش يسموني راسكو؟ فوق النخل فوق عيني، فوق النخل فوق، والله ما اريده. ايش بدك تتفيل؟ هاي شيبة ملارشه. لك انت ايش بدك تشفوص؟ فوق النخل، شنو فوق النخل بابا؟ المعنى الاصلي يقول فوق النخل. ها النخل يعني شو راح اجيب له جذع مال نخله ولا ينقصته؟ لك بابا اصل القصيدة تقول فوق النخل، يعني عندنا حبيب فوق، ما ادري لمع خده، ما ادري لمع فوق، يا نخل. مو النخل غير الحكومة ماله. بابا اسمع هذا الكلام الجديد على ذكر النخل. ايه بس هذا يراد له ملحن يعني حوك. لا ليش؟ هذا مرده اللحن مرده. بس صباح مو انت المشكلة شعرك صعب. اي بابا صعب بتحويلات. إيه؟ انت حول وياي قطار، هو قطار. لك اسمع ابني، لك دار خبزتك مطلوب انت. ركز ركز ركز. انتبه عليه، انتبه وياك. مريت شوف الصورة من يم النخل. هذا النخل مو ذاك. شفت؟ هذا برحيه نخل فحل نخل. مريت من يم النخل لن العثق متدلي. هلا هلا هلا. اخذ خلك دقيقة. مديت ايدي على العثق باع الصورة لن العثق متدلي. متدلي متدلي. باع خبل باوع المفردة ايش قد بيها، ايش قد بيها معنى. معاني هواي. يلا شغل. متدلي متدلي صار. لو رايد عشرتي وياك ما حد يلكذب لا تطري، ولو رايد عشرتي وياك ما حد. دقيقة احنا قلبنا خلصان من الكذب، انا بت لك بابا مو. اسمع اسمع بس ارجوك، ترى هذا يعني اضطر بعد ما اعطيك ولا كلام وروح خالي. صح لك بابا انتبه علي. داري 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 مطلوب. مريت امشي يم اهل الولف. شوف الصورة شوف الصورة، ركز ويانا. تعبير دوخ اخلاق لازم تروح لاهل البنية قبل لا هذا قبل لا تخطب. دوخ. مريت يم اهل الحبيبة الغالية. هلا هلا هلا. وشفت روحي فرفحت فرفحت. شوف شوف شلون من يقول فرفحت. من شفت القصيبه العالية. يا هذا وين يستوعب هذا؟ ليش واحد يملخ روحه، يملخ روحه من يسمع الشعر، مو انت. طول بالك يلا ما يخالف. دلل علي دلل. هلا دلل يا عمري دلل. استايا والفي تزعل روحي وقلبي اقبل. دلل علي دلل عمري دلل. لا انطفت الكهرباء. مشكلتي هالمحبوب ما عم يرضى، وقلبي أبد لليوم ما قعد حظه. مشكلتي هالمحبوب ما عم يرضى.